السلام عليكم البنات، نتمنى تكونوا بخير. اليوم جيتكم بوصفه خفيفة هشه بنينه، ما تقدروش تتخيلوا بنتها، خفتها، تحمر لكم وجهكم قدام الضياف. تحبوا ديروها تشربوا بها قهوة، تحبوا ديروها مع لاتاي، تحبوا ديروها لمجه، كما حبيتوا. تبعوا معايا المقادير خطوة بخطوة. نبداو على بركة الله. درنا زوج بيضات وشوية تاع la vanille باش تروح لنا ريحه تاع البيض. هنا خدمت ب la yaourt تاع الفانيليا، كما تحبوا انت الذوق اللي تحبيه ديريه، مش شرط تقيدي بذوق الفانيليا، تحبي ديري تاع المشماش تاع الخوخ كما حبيتي انت، même تاع المشماش يجي يهبل. درت انا علبة كاملة ياورت فانيليا، ونفس العلبة هذه نكمل نكيل بها المقادير اللي بقات. كيلت بها الزيت، علبة زيت، ونفس العلبة كيلت بها السكر. voilà درت لكم هنا المكونات، راني كتبتهم. اللي تحب دير capture d'écran ولا تخبيها عندها، ديري capture d'écran خبيها عندك. voilà مكونات: بيضتين، ملعقة صغيرة فانيليا، علبة يورت، نفس العلبة زيت، نفس العلبة سكر، كيس خميره كيميائية، وفرينه حسب الحاجة. هنا حطيت الكيس الخميره، اما الفرينة نبقى نضيف بالعقل. حسب الحاجة، ça dépend الفرينة تكون تشرب ليه ليه، تكون ما تشربش، تسمى ما نقدرش نعطيكم الكيل تاع الفرينة exact، ça dépend الفرينة اللي راكم تخدموا بها والنوعيه تاعها. نلمو غير بشوية بصبعتين هكا، لازم الفرينة تتماسك خاطر من بعد راح نطرحوها ونطبعوها بالطابع. كملوا معنا الخطوات خطوة بخطوة، كملوا الفيديو حتى الاخر دوك تشوفوا المراحل كيف راح نديروا. voilà هنا نضيفوا الفرينة حتى تتماسك لنا، وما تحتاجش العجينة هذه ما تحتاجش للراحة، يعني تقدري تلميها بعد وتحطيها طول تخدميها. voilà هنا راهي تلمت لي العجينة. نجي نرش شوية تاع فرينه فوق ال plan de travail، ونجيب سني نرش عليه شوية تاع فرينه ونجي نحلها. انا خيرت الطابع تاع الهلال، كما تحبي انتي، تحبي ديري هلال، دائرة، قلب، كما حبيتي انتي. انا درت طابع تاع الهلال ودرت حبيبات شكل دائري. voilà نطبعهم ونحطهم في الصني. تنساوش ترشوا الفرينة في الصني باش ما تلصقلكمش. voilà tout simplement ساهله خلاص وتوجديها غير في وقفه. هنا نجي نسخن الزيت تاعي، النار تكون متوسطه، ما تكونش قاويه بزاف وما تكونش قليله خلاص، تكون متوسطه. وحطي الحبات تاعك وقليهم ورمي عليهم الزيت هكا. ومن الاحسن ما تكثريش، تحطيش الحبات كل دفعه وحده وبعد تبداي تقلي فيهم، مش راح تلقاي روحك. حطي زوج ثلاثة حبات قليهم نحي وزيدي حطي حتى تكملي الكمية كامل. voilà نفتحوا قوس صغير هنا البنات، صلوا على محمد عليه افضل الصلاة والسلام، واستغفروا استغفرك ربي واتوب اليك من كل ذنب عظيم. لا اله الا انت سبحانك ربي اني كنت من الظالمين، والحمد لله حمدا كثيرا، الحمد لله حتى ترضى، والحمد لله بعد الرضا، والحمد لله على السراء شكرا وعلى الضراء صبرا. ما تبخلوش علينا، ان شاء الله تكون صدقه جارية علينا ان شاء الله. نرجعوا للفيديو تاعنا. هنايا كنت déjà ذوبت شوية تاع شوكولا، حطيت فيها شوية تاع زيت وكلاصيت الكاطو تاعي بعد ما كان برد شوية وقطر من الزيت تاعو وخلاص. هذه هي النتيجة النهائية. نتمنى يكون عجبكم الفيديو، ما تبخلوش علينا بالاشتراك وتكوا على الجرس باش يلحقكم كل جديد، وديروا لنا des commentaires باش تشجعونا وباش تقولوا لنا رايكم في الوصفة، واللي جربتها تعطينا رايها بصراحة في الوصفة. ونتمنى يكون الفيديو خفيف وظريف عليكم ونكونوا خفاف عليكم، والسلام.